السلام عليكم لا فامي. جيسبر تكونوا لاباس عليكم، دوزتو عطله ديال الصيف زوينه. لا رونطري بالنسبه للوليدات الصغار تكون دازت مزيان. انا سمحوا لي حيت عطلت عليكم شويه، دونك صافي دي موا ما حطيتش حتى شي فيديو. دونك شويه كنت مشغوله مع الخطوه، من بعد راكم عارفين العطله. فوالا انا رجعت لكم دو كونتوني شويه جديد، مي توجور اون رابور مع لاليتمون ماتيرنيل ولا الرضاعه الطبيعيه. دونك ما بعدناش بزاف على الموضوع حيت جاوني بعض الاسئله وكنقترح عليكم دابا اننا شويه نتعمقوا في الموضوع. توجور كما قلت لكم دائما انا كندير واحد الصله مع ليكسبيريونس ديالي، دونك ما غاديش نهضر لكم على شي حاجه انا ما عشتهاش، غنهضر لكم فريمون على ليكسبيريونس ديالي مع لاليتمون ماتيرنيل ومع لو تيراج يعني استخلاص الحليب. فوالا دونك نبداو على بركه الله بهاد لا فيديو جديده اللي كنقترح عليكم فيها الموضوع ديال كيفيه الاحتفاظ وتسخين حليب الام باش نعطيوه من بعد الرضيع. فوالا يلا نبداو على بركه الله. اول حاجه نقدروا نهضروا عليها في هذا الموضوع ديال الاحتفاظ ومن بعد تسخين الحليب باش نعطيوه للرضيع ديالنا هي شنو هما اللوازم اولا الادوات اللي غنحتاجوها باش نقوموا بهذه العمليه. دونك الاحتفاظ من بعد يا اما لا كونجيلاسيون اولا نحطوه في لو فريغو يعني ثلاجه عاديه. شنو هما الحوايج اللي غادي نحتاجو من بعد بالنسبه للتسخين، شنو هما الحوايج اللي غادي نحتاجو. انا كنقترح عليكم واحد لا ليست فيها من 5 حتى 6 ديال الحوايج. دونك اول حاجه كنقترح عليكم هي انكم الا كانوا عندكم شويه ديال لي مويان، دونك هاد الاله اللي هي ساعدتني بزاف، سي ان شوفلي. دونك هذه كتخدم بحال سيستم ديال البان ماري عادي اللي كنستعملوه باغ اكزومبل باش ندوبو الشكلاط. دونك باش ندوبو الشوكولا راكم عارفين لا تكنيك، كنديروا واحد كاسرونه فيها الماء، كنحطوا فوق منها مقله وكنديروا فيها الشوكولا. هذاك الماء ملي كيغلي كيذوب الشوكولا من الفوق. علاش؟ باش هذاك الشكلاط الا حطيناه ديريكتومون على العافيه كيتحرق. فاش كديروا هذيك العمليه ديال البان ماري ما كيتحرقش الشكلاط، كيذوب غير بالسخونيه. بالنسبه للبان ماري بالنسبه للحليب سي لا ميم شوز. يا اما كيكونوا عندكم شويه ديال لي مويان، نحط لكم لو لين باش تشوفوا لو بري ديال هاد الاله. كنظن بانها ما كتعداش 30 اورو، يعني ليكيفالون ديال 300 درهم في المغرب ولا شي حاجه زايده على 300 درهم. دونك انا كنستعمل استعملت بلوتو هاد لا مارك افنت اللي هي كتدير بزاف ديال لي برودوي كيصلحوا لاليتمون ماتيرنيل. بالنسبه لي انا خديت من عندهم لو شوفلي. دونك كنت فرحانه بزاف. علاش؟ حيت كيعطيك لا طومبيراتور اولا درجه الحراره اللازمه اولا الكافيه بالنسبه للبيبرون ديال البيبي. كما كتعرفوا ما خصهاش تكون البيبرون ما خصوش يكون سخون بزاف باش يحرقوا، بيان سور ما نعطيوش له بارد. دونك فوالا فيها واحد لي تكنيك، فيها واحد لا تكنولوجي زوينه اللي فيها يعني حتى بالنسبه للو بيبرون واش عامر بزاف ولا عامر شويه كتقدر تختار. فوالا نحاول نقربوا لكم. كتختار شحال لو بيبرون عامر ومن بعد كتشعلو و كيتعمروا بالماء وكتحط لو بيبرون داخل، كتبرونشيه، كدير القدر ديال الحليب اللي عندك بلوز او موان في البيبرون، كيسخن لك لو بيبرون وكتعطيه من بعد لو بيبي. فوالا هذا بالنسبه لو شوفلي. هذا رقم 1. رقم 2 كاين بالنسبه لي ريسيبيون اولا اي اناء اللي كتحتفظوا فيه بالحليب. كاين بزاف ديال الانواع. دونك كاين بالنسبه لي انا هادو استعملتهم بزاف، هادو واحد القريعات افريدير يعني صراحه انا خديتهم في لوبيتال. دونك في لوبيتال كانوا كيعاونوني باش يكثر لي شويه الحليب في هذيك العمليه ديال لاكتاسيون، وكانوا كيجيبوا لي لو تيرلي ومعاه كانوا كيعطيوني هاد القريعات باش نحتفظ فيهم في الحليب ديالي ونديروه في الثلاجه. هاد القريعات كي بيان سي كو هما فيهم يعني هما فيهم العبار ديال الحليب، يعني تقدر تشوف راسك شحال عندك ديال الحليب في القرعه وشحال تقدر تعطي للبيبي ديالك. اون غرو هذا بالنسبه للبيبي ديالي على ليبوك فاش حطيته في لاكريش كان كيعطيني هذا بيبرون.
دونك سيتي ليكيفالون ديال ان بيبرون صغير لان بيبي اللي عنده باغ اكزومبل واحد 4 موا. دونك هذا كانت كتشدو بنتي كتشربو في ان بيبرون. فوالا كاين هذا. كاين كذلك لو سيستيم ديال لي ساك اون بلاستيك. انا غنوريهم لكم. دونك كاينه هاد لا مارك تيجيكس اللي لقيتها في سوبر مارشي كارفور. دونك ماشي خديتها اون فارماسي كتباعها في سوبر مارشي. كاين دوطخ مارك بيان سور. فوالا كاين هاد لو سيستيم ديال لي ساك اون بلاستيك سي دي ساشي ان فيت وهما حتى هما بيان سور فيهم العبار. بيان سور الفرق ما بينها وبين القرعه سي كو هادي كتعطيك لا كونتيتي اللي تقدر دير فيها بيان سور كثر بزاف من القرعه. كنظن لو تريبل ولا كاع 4 المرات واقيلا اللي تقدر دير في القرعه. و بالنسبه لانكونفينيون او الحاجه اللي تكون زعما ماشي لصالح الحليب هي انه بيان سور فراجيل. ماشي واحد الماده اللي غادي تقول لا ما غيتقطعش وشحال. دونك هذا يقدر يتقطع الله يحفظ ودا ان الحليب ديالنا. دونك هذه شي حاجه ا بروندر كونسيديراسيون خصنا نفكروا فيها فاش نديروا لو شوا ديال لو ريسيبيون اللي بغينا او الاناء اللي بغينا نديرو فيه الحليب. هذا دون بار. دوطخ بار بيان سور من غير هاد الاله اللي هي مهمه ما يمكنش اننا نديرو لو تيراج او نحسبوا بلو لي. الوغ لو تيرلي. الوغ هذه هي لا مارك اللي كنت انا كنستعمل وبالنسبه ليا استعملتها في 3 ديال لي غام ديفيرونت. هذه هي احسن مارك بالنسبه ليا زعما صراحه. هذه اقرب مارك بالنسبه لا ستيمولاسيون دو لي ماتيرنيل ولا لاكتاسيون. كنظن على حسب ما قريت وعلى حسب لي فيديو اللي شفت وعلى حسب هذيك لا كونسلطانت اون لاكتاسيون او هذيك المستشاره اللي قدرنا نسميوها مستشاره اللي كانت كتجي عندي للدار باش تعاونني باش يكثر لي الحليب. هما دوك لي بروفيسيونيل ديال لا سونتي او الناس اللي خدامين في قطاع الصحه هنا في لوروب اون جينيرال كينصحوا بهاد لا مارك حيت هي واحد لا مارك كيديروا بزاف ديال لا ريشيرش ديفلوبمون. دونك كيديروا ابحاث علميه في الموضوع ديال الحليب الرضاعه الطبيعيه. يعني كيمشيو كيديروا ابحاث على امهات كيرضعوا كيشوفوا شنو هي انسب طريقه باش هذوك الامهات يكملوا الرضاعه مور ما يخدموا او انسب طريقه بان هذوك الامهات يستخلصوا الحليب بحال الا لو بيبي كيرضع بنفس لا كونتيتي اللي لو بيبي كيرضع ولا كيفاش يسهلوا على لو بيبي انه يرضع. يعني هذه ميديلا بالنسبه لي انا كنت كنستعمل الميديلا سوين. دابا نشرح لكم من بعد علاش ولكن سورمون فهمتوا. دونك صغير ما ثقيلش فريمون. فوالا اش غنقول لكم بالنسبه لو بروي ما كيديرش لو بروي. كنت كندي معايا الخدمه. فوالا انا ما كنقولش لكم شريو هاد لا مارك. من بعد غنهضروا على لي بري وداكشي ماشي في هاد لا فيديو في واحد لا فيديو واحده اخرى. ما كنقولش لكم شريو هاد لا مارك ولا كندير لها بوبليسيتي ابدا. ما كنربح معاهم حتى شي حاجه. بالعكس انا كنهضر لكم كمستعمله عاديه جدا وساتيسفات. يعني فرحت بزاف من الاكسبيريونس اللي عشت مع هاد لا مارك. فوالا كنبارطاجي معكم التجربه ديالي بكامل الوضوح ولا ترانسبارونس. فوالا هذا من جهه. بيان سور كاينين لي تيغلي مانويل الكتريك. هذه الكتريك. كاين لي تيغلي مانويل. كاين الناس اللي ما عندهم غير هذيك واحد لا بومب قديمه كانوا فوالا الله يحسن العوان. كل واحد عنده لي مويان ديالو. كل واحد شنو قادر يشري وشنو ما قادرش يشري. فوالا دونك هذا بالنسبه لو تيغلي. من بعد غندوزو لحاجه اخرى اللي هي بالنسبه للناس اللي غادي يتنقلوا بالحليب ديالهم من بلاصه لبلاصه. كنصحكم بانكم تاخذوا واحد لو ساك ايزوتيرم. هو داير بحال هكا من الداخل. دونك فيه هذا لو سيستيم ديال الاحتفاظ بالحراره او الاحتفاظ بالدرجه ديال الحراره اللي كتكون داخل في الساك. الوغ شنو كنت كنستعمل معاه بيان سور بما انني كنت كنتنقل. دونك انا كنت كنمشي للخدمه كنجبد الحليب مره او 2 مرات في النهار. شنو كندير قبل ما نخرج من الدار في الصباح هادو كنبيتهم في الكونجيلاتور. كلنا عندنا هادو في الثلاجه ديالنا في الكونجيلاتور ديالنا كيكونوا كونجلي. كنديرهم في هاد لو بوتي ساك اللي خديته معاه هاد لو ساك ايزوتيرم. فوالا كنخبيه غير باش ما يتخلطش ليا. الا كانت فيه شي حاجه د الماكله ولا شي حاجه ما نعطيهش ما تمشيش باغ اكزومبل الريحه الحليب ديال البيبي. المهم انا غير هادشي شويه ديال الوسواس وصافي. دونك كنحطو هنا في الداخل.
من بعد كنحط القريعات ديالي لداخل. وشنو كيوقع سي كو هذاك الحليب كنقدر نديرو فاش كنسالي لو تيراج في الخدمه، كنديرو في الثلاجه في الخدمه. من بعد كنخرج مع الخمسة ولا 6 العشيه من الخدمه، كنجبد هذاك الحليب كنديرو مع هاد المبرده غنسميوها، وكنديروه في الساك وكنجي بيه في التران، حيت انا كناخذ التران باش نمشي نخدم. الوغ خصكم تعرفوا بانني عندي واحد لو تراجي كيمشي من 50 مينوت 50 دقيقه حتى ساعه. الوغ هذيك الساعه انا بالنسبه لي الحليب راه بحال في الثلاجه، كاين حتى شي فرق، حيت هذا الساك كيحافظ مزيان على درجه الحراره اللي حطيت فيها اساسا الحليب. ملي كنوصل كندير الحليب ديالي سوا في الثلاجه سوا في الكونجيلاتور، فوالا باش تعرفوا بانه حتى حاجه ما مستحيله. الوغ لو دوزيام بوين ولا النقطه الثانيه اللي بغيت نهضر عليها بالنسبه للتسخين الاحتفاظ او التسخين ديال حليب الام، هو شنو هو الاختيار الصحيح بالنسبه للاناء اللي كنحتفظوا فيه بحليب الام او لا لو ريسيبيون. واش القريعات لي بوتي بوتي او لا لي ساشي او لا لي بوتي بو. غنوريكم ما عنديش لي بوتي بو حيت ما عمري ما استعملتهم. انا غادي ندير لكم لا فوتو في ان ليان من بعد باش تشوفوا ا كوا سا ريسامبل. افنت جو كرو هما اللي اي كوميرسياليز او هما اللي كيبيعوا بكثره هذوك لي بو، عندهم واحد واحد كوم برودوي كيبيعوه، عندهم بحال واحد مجموعه ديال لي بو كيبيعوهم بثمن مناسب اون فادير باش يحتفظوا فيهم الناس بحليب الام. دونك غنبدا بالقريعات. دونك هذه هي القريعه اللي هادو هما لي بوتي اللي جاو كيجيوني مع لو تيغلي اللي كنت كنستعمل ميديلا. دونك مكتوبه فيهم ميديلا لا مارك ديال لو تيغلي. وهادو القريعات ديال اللي قلت لكم ديال لوبيتال اللي كيتباعوا حتى هما هنا في لي فارماسي ولا اي بلاصه. اون غرو شنو هو لافونتاج ديالهم؟ كيتسدوا مزيان، فوالا. لوطر افونتاج سي كو هما كومباتيبل كو سو سوا هادي ولا هادي. دونك انا غناخذ هادي باش ما نسماش كندير لا بوبليسيتي. الوغ بالنسبه لهادو اول حاجه لاحظتها عجبتني بزاف سي كو كنت كنديرو مع لو تيغلي، كنجبد الحليب من بعد كنحطو يتكونجلا ولا في الثلاجه يبقى يبرد. من بعد فاش كنبغي نسخنو ان جور للبيبي، وانا ولا السيده اللي كتسقط لي البيبي في لا كريش، دونك هادو كومباتيبل مع البيبرون. هادو راه كومباتيبل مع بزاف ديال لي مارك دو بيبرون. انا غناخذ باغ اكزومبل ميديلا، حتى هذا ماشي لا مارك ميديلا، انا ميديلا فوالا. فوالا دونك هذا كومباتيبل مع البيبرون. هذا واحد لو بيبرون حتى هو ميديلا. المهم انا فوالا عندنا بحال كندير لا بيب واخا ما كنديرهاش. هذا البيبرون كيدير بحال تماما بحال لو سان ديال لا مامون، دونك كيقلد الطريقه اللي كيخرج بها الحليب من الثدي ديال الام. دونك فوالا يعني واحد لا تكنولوجي حتى هي ديال ميديلا. فوالا هذا واحد لافونتاج ديال القرايات. بيان سور الحاجه الثالثه كوم افونتاج سي كو كنقدروا نستعملوهم سون ريوتيليزابل. دونك كنستعملوهم نعاودو نستعملوهم نغسلوهم. هادو واقيلا ما نقدرش نحسب لكم لو نومبر دو فوا اللي تغسلوا فيهم، حيت كيتغسلوا كيتعاودوا كنعاودو نستعملوهم، ما كاين حتى مشكل. وعلى الوقت واحد الوقيته كيبدا يتمسحوا ليهم النميرات هاد لي نيميرو ديال لي كونتيتي، يعني هاد لي ميزور، مي سي با غراف. فوالا ان غرو سي سا. الوغ هادشي بالنسبه لي بوتي اولا القريعات الصغار. الحاجه الثانيه اللي نقدروا نحتفظوا فيها بالحليب الام هي هاد لي ساشي. الوغ كيما قلت لكم قبيله حتى هما نيميروتي، دونك حتى هما فيهم لي ميزور، تقدروا تشوفوا شحال فوزافي تيغي ديال الحليب وشحال كاين في لو ساشي. كيدخلوا في الكونجيلاتور، كيدخلوا في الفريغو نورمال يعني الثلاجه. فيهم واحد لافونتاج واحد اخر سي كو فيهم ليتيكيت اللي تقدروا تكتبوا فيها لا دات ديال لو تيراج. هذه واحد القضيه مهمه كذلك اللي خاصكم تردوا ليها البال. انا كنت كنستعمل بالنسبه للقراعي هي باقا فيهم لاكراس، كنت كنستعمل هاد لي زيتيكيت بحال ديال المدرسه اللي كنلقاوهم في المكتبه وداكشي. كنت كنقطعهم كنكتب فيهم لو موا نهار ولو موا اللي جبت فيه الحليب، كوم سا نعرف
حيت هاد القريعات عندي منهم بزاف، كانوا عندي منهم شي 10 بحال هكاك، باش نعرف فوقاش تيريت الحليب واين واحد نقدر نعطيه لبنتي. بالنسبه كنعطيها بيان سور من القديم باش نخليه جديد كمسا داكشي كيكون كيدور، ماشي كيبقى لي الحليب قديم بزاف. انا من بعد غادي نوريكم المده اللي نقدروا نحتفظوا فيها بحليب الام. فوالا، واحد الحاجه مهمه بالنسبه لهاد لي ساشي بيان سور كيما قلت كيدخلوا في لو فريغو في الثلاجه، كيدخلوا في كونجيلاتور، مي واحد الحاجه هي انهم كاين لو ريسك انهم يتقطعوا يمشي لينا الحليب ديالنا مالوغوزمون. حنا كنضربوا تماره باش نجبدوه وكان نحيدو من الوقت ديالنا بعض المرات وشحال من حاجه. كاين امهات اللي ما كيكونش عندهم حليب دونك كيعانيو بزاف باش يخرج لهم شويه ديال الحليب، الوغ الا ضاع سي ان بو دوماج. الوغ سكي سباس سي كو الحاجه الاخرى هي انهم سي با اون سوليوشن فيرت، اولا ما كنحافظوش على البيئه فاش كنستعملوهم، حيت كنبقاو كل مره كنساليو منهم كنلوحوهم. انا على حد العلم ديالي ماشي دي ساشي اللي كنقدروا نغسلوهم وكنعاودوا نستعملوهم، دونك هما كيقول لك استعمال اوحد او لا استعمال واحد، يعني كتستعملها اون فوا كتخويه اولا كتسخن الحليب اللي فيه باش تعطيه البيبي من بعد بوبيل. الوغ فوالا غنعمروا الدنيا بالبلاستيك اي سي با لو بوت. بالنسبه لي بو حتى هما ريوتيليزابل، حتى هما يمكن لك تسخن ديريكتومون بهم فيهم الحليب، دونك تقدر تحطهم في البان ماري فيما بغيتي. حاجه اللي ماشي ممكنه في لي ساشي يقدروا يذوبوا، ولكن بالنسبه لي بو ما كتقدرش تحطهم ديريكتومون مع البيبرون، دونك خاصك ديما تشد واحد البيبرون تخوي فيه هذاك لو بو باش تعطيه للبيبي. الوغ لا كاين واحد لو ريسك ديال الضياع، تقدر تضيع الحليب يقدر يسكف عليك. فوالا هذه هي en quelque sorte الخلاصه ديال لي ريسيبيون اللي نقدروا نستعملوا باش نحتفظوا فيهم حليب الام، وشنا هي الخصوصيات ديال كل وحده فيهم. ودابا غادي نتكلموا على واحد الموضوع مهم اللي هو شنو هي المده اللي نقدروا نحتفظوا بها بحليب الام على اساس انه يبقى صالح للاستهلاك بالنسبه للبيبي. اول حاجه خصنا نعرفوها هي ان على حسب ظروف الاحتفاظ بحليب الام فانه يقدر يبقى من 4 سوايع حتى 6 شهور، يعني واحد المده اللي هي كبيره كمان 6 شهور. كيفاش؟ اذا كاينين بزاف ديال الحالات او بزاف ديال الظروف ديال الاحتفاظ. اول حاله ما عندناش ثلاجه اولا جوست قلنا اوكي ما غنديروش في الثلاجه ولا في كونجيلاتور، انا دابا جبت الحليب ديالي ولكن عندي الفكره انني نعطيه ليه مورا كلكو زور شويه ديال كلكو زور، يعني من هنا واحد ساعه ساعتين 3 سوايع نقدر نعطيه ليه. الوغ في هذه الحاله ردوا البال الحراره اللي عندكم في الدار، درجه الحراره في الدار. الا كان درجه الحراره امبيونت ما بين 19 حتى 22 درجه، في هذه الحاله الحليب كيبقى من 4 حتى 6 سوايع. الا كنتم متاكدين من درجه الحراره، يعني عندكم واحد المحرار اولا ان تيرمومتر في الدار كينديكي لكم كيقول لكم راه عندكم ما بين 19 حتى 22 درجه سلسيوس، في هذه الحاله تقدروا تبقاو بهذاك الحليب على برا حتى 8 سوايع. كون جو دي على برا بيان سور ماشي على برا عريان، نو خصو يكون مغطي مسدود عليه واحد لو ريسيبيون اللي هو نقي. فوالا هذه الحاله الاولى. الحاله الثانيه هي ان الحليب في لو فريغو اولا في لو ريفريجيراتور ثلاجه عاديه. في هذه الحاله فالحليب نقدروا نخليوه حتى ل 8 ايام، يعني اسبوع كامل. يعني هذه حاجه مزيانه، مش ما محتاجينش انكم تكونجليوه، غير في لو فريغو في ثلاجه عاديه. من بعد كاينه واحد الحاله اللي هي كيكون واحد الثلاجات فيهم واحد لو كومبارتيمون وسط الثلاجه اللي هو بعض المرات كيتسد بعض المرات لا، كيكون فيه بحال ان كونجيلاتور صغيور يعني مجمد. هو ما كيكونش افيكاس بحال الكونجيلاتور سيباري، ما كيجمدش بزاف ولكن فيه درجه الحراره تكون شويه مرتفعه. في هذه الحاله كيبقى الحليب حتى الاسبوعين، يعني لو دوبل ديال المده اللي كيبقاها في ثلاجه عاديه. من بعد كنمشيو للحاله ديال الثلاجه، وهادو هما اللي عندنا بزاف كنظن حتى في المغرب، فيها الثلاجه فيها جوج ديال لي كومبارتيمون سيباري يعني مفرقين. ثلاجه عاديه كونجيلاتور كيكون يا اما الفوق يا اما لتحت ومسدود عليه بابو بوحدو ماشي داخل وسط الثلاجه.
في هذه الحاله فالحليب كيبقى من 3 شهور حتى ل 4 شهور، اللي هي مهمه هذه المده بزاف. غير واحد الحاجه، نحاولوا ان الحليب نديروه من الداخل باش ما نبقاوش كل مره نجبدو باش نجبدو الماكله ولا شي حاجه، كنبقاو نجبدوه يقدر يديكونجلا، يقدر فوالا نقدروا نخسروا شويه الظروف الاحتفاظ ديالو. يعني نحاولوا ما نخلطوش مع الماكله، نحاولوا نبعدوه، ماشي على الريحه ولا شي حاجه، هو خصو يكون مسدود عليه بيان سور مزيان، ولكن غير هذاك الحلان وسدان بزاف الكونجيلاتور. هذه من جهه. بالنسبه للناس اللي عندهم هذاك لو كونجيلاتور بوحدو، كيكون واحد الكونجيلاتور في الدار، كاين بزاف العائلات عندهم واحد لو كونجيلاتور بوحدو، يعني كنديروا فيه غير لي شوز ا كونجلي، وهذاك كيكون لو نومبر دو فوا او الحالات فين كيتحل كيكون قليل شويه. هذاك كيبقى فيه الحليب حتى 6 شهور. فوالا حاجه وحده خصنا نردوا ليها شويه البال، البيبي ملي كيتزاد حتى كيدير 6 شهور لي بوزوان نوتريسيونيل ديالو اولا الاحتياجات الغذائيه ديالو كتبدل ما بين الزياده ديالو حتى 6 شهور. شنو خاصنا نردوا البال هي انه داك الحليب الاول نحاولوا نعطيوه له في هذوك الشهور الاولين، ما نخليوش الحليب الاول تيدير 6 شهور حيت ديك الساعه تبدلوا الاحتياجات ديالو بزاف. فوالا نحاولوا اون في سيركولي هذاك الحليب، ما يبقاش عندنا، نحاولوا نعطيوه ولا شفنا راسنا عندنا انتاج كبير نشوفوا كيفاش نديروا لهذاك الحليب نقدروا نعطيوه للبيبي وحدين اخرين كي محتاجين ليه. فوالا كاين ان موين باش نعاونوا حتى ناس اخرين، علاش لا. فوالا هذا من جهه. هاد الفيديو الحاجه الاخيره وحتى هي مهمه بزاف اللي بغيت نهضر لكم عليها هي كيفيه تسخين واستعمال حليب الام من بعد. الوغ كما درت لكم في الاشياء اللي كنحتاجوها باش نسخنوا الحليب ديال الام، كاين لو شوفلي، هو هاد الاله هذه اللي وريتكم قبيله. دونك كما قلت لكم كنعملوها بالماء بحال لو باماري، اولا اللي ما عندهاش باش تشري هاد الاله، ولا اللي جوست ما لقاتهاش في المارشي كتباع، تستعمل لا تكنيك ديال باماري نورمال. يعني كاسرونه فيها الماء، كنسخنوا داك الماء، كنديروا فوق منه واحد لو ريسيبيون واحد اخر، كاسرول ولا يعني شي حاجه اللي غتشد السخونيه مزيان، كنديروا فيها الحليب كيسخن كنعطيوه للبيبي. خصنا غير نردوا البال ان داك الحليب ما يكونش سخون بزاف، يعني واحد درجه الحراره اللي يقدر البيبي يستعمل يشربها، يعني خصو يكون تري تياد، ما يكونش طايب وما يكونش بارد. فوالا هذا من جهه كنسخنوه كندوبوه بشويه بشويه الى كان كونجلي، وحتى كنحسوا به وصل لهاديك درجه الحراره المناسبه كنعطيوه للبيبي. هذا من جهه. الحليب اللي كيكون في الثلاجه بيان سور كنحطوه كيسخن بلو فاسيلمون حيت هو ماشي كونجلي، يعني ماشي في حاله ماشي جامد، دونك كنحطوه كيسخن بلو فيت. هذا من جهه. حليب الام خصكم تعرفوا بانه ملي كنحطوه في كونجيلاتور هذاك لو بروسيسوس او عمليه التجميد كتبدل شويه لا ستركتور ديالو، ماشي كتبدل المكونات لداخل، ولكن كيتقسم سكون ابل لو غرا على لو ليكيد، يعني كيولي بحال واحد الفراره مجموعه بوحدها، وكيولي واحد لو ليكيد بحال الماء بيض بوحدو. الوغ شنو كنديروا ملي كنسخنوه بالنسبه للحليب اللي في الثلاجه حتى هو لا ميم شوز، الا فات واحد المده حتى هو كيتقسم، كيولي عندنا واحد لا بارتي الفوق بيضاء والتحت داكشي بحال الماء. ملي كنسخنوه كنجدوه كنديروا له بحال هكا، خصنا ناخذوه مزيان اون لو سوكو بيان بيان بيان، من بعد كيرجع الحليب اللون ديالو عادي بحال الحليب، عاد كنعطيوه للبيبي. الوغ انا هاد ليغور درتها اول مره، درت الحليب في كونجيلاتور، جبت ما عرفاش بانني خصني نخلطو، درت ديريكتومون في بيبون، عطيت للبيبي ما عجبهاش، قلت بنتي ما كيعجبهاش حليب ديكونجلي. الوغ جات عندي هذيك السيده لا كونسلطونط اون لاكتاسيون، عاودت لي هاد ليكسبيريونس، قالت لي ما درتيش واحد ليطاب مهمه ديال التخلاط، قالت لي اسي وعاود ردي الخبر. ملي جربتها قلت وي فوالا بنتي خدات البيبون واخا ديكونجلي واخا سخنتو قبلاتو لي، دونك سيتي هذاك التخلاط اللي ما خلطتش، دونك هي لوغو ما عجبهاش. واحد الحاجه مهمه بيناتها بعض الابحاث على حساب الحليب اللي كيكون كونجلي وكان ديكونجليوه من بعد، الا اكتشفنا من بعد باننا ما نعطيوش البيبي ولا البيبي نعس باغ اكزومبل ما يشربوش هذيك الساعه ولا ما احتاجيناش، ان توكا كنقدروا نحتفظوا به من بعد مده 24 ساعه. غير واحد الشرط وحيد، ما خصوش يكون مسخن، يعني شديناه ديكونجليناه في الثلاجه مثلا، حيت ما مزيانش اننا نديكونجليو الحليب على برا،
خصنا نديكونجليوه في الثلاجه ولا في لو بان ماري ديريكتومون، ولكن ما نحطوش على برا يبقى تما بالسوايع باش يديكونجلا، سا سي با بيان. دونك الحليب ملي كنديروه في كيديكونجلا من بعد ما كنستعملوش كيقدر يبقى 24 ساعه، غير ما يكونش مسخن كما قلت. هذا واحد لو بوين مهم. لو بوين الثاني الا كان غير في الفريغو يعني في الثلاجه جبدناه باش نعطيوه للبيبي والبيبي ما شربوش وخا سخناه، كنقدروا نحتفظوا به في الثلاجه لمده 48 ساعه. فوالا هادو دي دوني ديال لا ليغ دو لاليتمون، يعني ما كنجيبهمش عاوتاني من راسي، فوالا فيما كتكون شي انفورماسيون سيانتيفيك اولا معلومه علميه كنحاول انني نقرا مزيان قبل ما نعطيكم اي معلومه. هذا من جهه. واحد حاجه مهمه هي ان الحليب الا ما استعملناش يعني قدام على البيبي ما نلوحوهش، نحاولوا اننا نستعملوه كوم كريم باش نداويو به جريحه ولا شي حاجه. هو فيه بزاف ديال الفوائد، يعني بيان سور ما نعطيوش البيبي الا ما كانش فيه هذوك الظروف الصحيه ديال الاحتفاظ والتسخين وداكشي، ولكن نقدروا نستعملوه عندنا جريحه كيكون هو كيولي بحال اون لوسيون. هو راه حليب الام كيديروه بزاف يعني في لي زوبيتو داكشي، تقدروا تسمعوا هذه النصيحه من عند لي ساج فام ولا لي ميدسان، كيقول لك ديروا على الجرح كيرطب الجرح كيداويه. كنتمنى ان هاد لا فيديو تكون فاتكم، وكنتمنى ان المواضيع الجايه حتى هي تكون مفيده لكم. ما تنساوش انكم تابوناو لاشين يوتيوب ديالي، ما تنساوش انكم تعاونوني بالتعليقات باش نعرف شنو هما المواضيع اللي خصني نهضر عليهم، وتاكتيفيو لا نوتيفيكاسيون اولا الجرس باش يوصلوكم لي فيديو جداد ديالي. خليتكم على خير ونتلاقاو في لا فيديو الجايه ان شاء الله. باي باي.